يصدقك حد، tellement منتشرة الفكرة نتاع الكذب والكل. ان شاء الله رجال السياسة الكل يكونوا موقفهم واضح. ما عندناش خطاب للتركينه وخطاب للعلن. يمكن اسرار نجم نقولها في تركينه، طبيعة الشيء عندي اسراري وانت عندك اسرارك، ولكن المبادئ وتصوراتي وتوجهاتي السياسية ولا فكرية ولا غيرها هذه لازم تكون المسالة واضحة. واضحة. مسالة الدولة الاسلاميه، رانا نحن ساعة في بالي اغلبيتنا مسلمين، التوانسة حر الساعة التونسي باش يكون ملحد ويكون اللي يحبه، اما حسب معلوماتي معناها اللي هما اغلبية مسلمة. والمسلمين هذوما التوانسة هذوما بالذات معروفين باعتدال ومعروفين بنمط حياة وبمكاسب معينة خذوها. ما فما حتى تونسي نجم ينحيها لهم، وما فما حتى حركة سياسية تنجم تنحيها لهم. حركة النهضة جابت 42% في الاصوات، عمرها ما قالت سنلزم المراة بان تمكث في المنزل ولا ترتدي حجاب ولا غيره، ما قالتهاش. دخلت الانتخابات ونجحت لاسباب تتعلق بالمسالة الدينية ممكن، ثقة في نضالاتها والكل ممكن، لكن زاد ثقة في كونها ستلتزم المبادئ هذه والحريات هذه ما تمسهاش وما تمسش نمط الحياة. ففي تصوري ما فما حتى طرف اليوم في تونس يرفع شعار اسمه المس بالحريات باسم الدين وينجم.